السلام عليكم الاخوان، اللهم بارك. شوف شوف الحيط 4.5. شوف ال retombée الاخوان، ال retombée. شوف النيف، النيف 5 سنتيم. ال retombée شوف 2.5. ويلي ويلي، خدمة ال finition الاخوان. والدار راه مبنية الاخوان. ها عند الزليج من هنا، الزليج من هنا، طبلة مبنية الاخوان. ها هي طبلة كلها مبنيه، ولكن الاخوان هذاك الشيء بالتدقيق الاخوان. شوف بالنسبة للحيط اللي مقسوم عاوتاني هنا بين ما كن، ها هو 4.5 سنتيم. ها هي، ها الحيط مبني. ها هذا حتى هو عندها الاخوان 4 سنتيم. زليج من هنا، زليج من هنا، نفس سميتو، زليج من هنا، زليج من هنا. انا نشوفوا هذا حتى هو عند نفس حساب الاخوان. وبالنسبة للافابو شتيه، ها الخدمة الاخوان، ال finition الاخوان في الخدمه، اللهم بارك. شي حاجة الخدمة ديال الفن، الفن والفنون الاخوان. المهم تحياتي للجميع وكن يعاون ربي. وما ننساوش عاوتاني هذه الاخوان. ها بالنسبة لتحت هذه راه حديده واحدة من هنا، شتيها حديده واحده، درت حديده من هنا، شتيها من هنا حتى للراس لهيه. هنا ما كايناش الضلال نهائيا، كاين غير الحديد، غير الحديد، ولكن حديد صحيح، حديده راه اللهم بارك، حديده ناضيه. شتيها الاخوان. هيا عاوتاني هنا كلشي الحديد. ها هي تحت من لافابو، ها الحديدة، ها هي جوج حديدات الاخوان. بالنسبة للافابو احسن طريقه ديال التركيب ديال اللافابو راه هي هذه الاخوان. التركيب اللافابو بحال من هكا، ها هي شتي، تكون الرخامه طالعه على اللافابو، ويكون طبعا ال finition يكون داكشي نقي، يكون اجديد، يكون ال finition ماشي كلشي مجنتاف كلشي مرون. لا، خاص الخدمة الاخوان تكون الواحد يكون فنان. وطبعا عاوتاني الزليجه، هاد الزليجه هادي ديما ملي تكون عندنا الطبلة كحلة، رخام كحل جالاكسي، من الاحسن الاخوان تختاروا هاد الزليجه هادي الكبيرة هادي تكون بيضاء، ما تختاروهاش في ال gris ولا لا، تكون بيضاء ويكونوا فيها خطوط gris ولا حمرين. المهم تناسق الالوان، يبقاو الالوان مناسقين الاخوان. حيت كاين دابا اللي كيدير، كاين اللي كيدير هادي طبله كحلة وكيدير مثلا هادي زليجه حتى هي كحلة، كيسد الضوء على الطبلة على الكوزينة.